Spécial. تروح dans de bonnes conditions، طيارة خاصه، ويكسلوا، يرقدوا، كلش باش يريكوبيريو déjà في le trajet هذاك، يريكوبيريو كي يلحقوا ليه un bon décrassage وكلش، ويزيدوا يريكوبيريو، ياكلوا مليح ويرقدوا مليح ان شاء الله، والحد يكونوا واجدين. سمير الذي سيدخل في تربص بداية من يوم الاثنين القادم لمواجهة الصومال يوم الخميس والموزمبيق يوم الأحد 19. 3 أيام فقط تفصل الثنائي أو اللقاءين، لقاء سيلعب يوم 16 ولقاء يوم الخميس ولقاء يوم الأحد أمام الموزمبيق بداية من الساعة 2 بعد الزوال. رغم تواضع المنافسين، هل ستؤثر سفرية الموزمبيق لقرابة 10 ساعات، هي أكثر من 10 ساعات، ممكن على مستوى رفقاء محرز؟ علي بن شيخ، لقاءين أمام الصومال والموزمبيق، صحيح أنه كل من الصومال classé 53 ولا 52 في l'Afrique، يعني فريق متواضع جدا، ولو انه يحضر في تونس لهذه المواجهه. بعدها لقاء الموزمبيق، لقاء يلعب يوم الخميس واللقاء الموالي يلعب يوم الاحد. خطا فادح وقعت فيه الاتحادية السابقة او الامين العام السابق، لانه جهيد زفزاف لم يكن على راس الاتحاد الجزائري لكرة القدم، انه دار la programmation خميس الاحد، والجزائر ستلعب امام الصومال يوم الخميس القادم بملعب نيلسون مانديلا، بعدها مباشرة راح تسافر لمدة 11 الى 12 ساعة للموزمبيق يوم الجمعه، توصل يوم الجمعه، le temps de récupérer شويه، تلعب اللقاء يوم الاحد على الساعة 2 بعد الزوال في مابوتو بالموزمبيق. كان الاجدر على الامين العام انه يوضع، لانه لما dépasser 6 ساعات الطائره، اكثر من 6 ساعات، عندك droit تبروغرامي الماتش في اخر يوم من la date FIFA اللي هو يوم الثلاثاء، يعني من الحد كنا قاعدين نلعبوا الثلاثاء، نريكيبيريو bien. وهذا خطا، يعني معك حق لما كنت تقول ما كانش عندنا اتحاديه، كنا في كارثه. حبيت لا، فقط في هذه النقطة حتى نخليه يكمل رضوان، انه الامين العام السابق والاتحاديه السابقة كانت قادرة تتدخل في النقطة وليس تطلب من الموزمبيق اننا نلعبوا يوم الثلاثاء. كنا قادرين كما تعطيك الحق la FIFA انها تبدا انت تربص، تبداه يوم الاثنين. يوم الاثنين تقدر انت تبرمج المباراة تاعك يوم الاربعاء، لانك انت تستقبل. كاين مباريات. والتاريخ يوم الاربعاء. والتاريخ انت اللي تتحكم فيه. والفيفا بعد ما تعلمك بالمباراة عندك قبل المباراة 3 اشهر، فترة تاع 3 اشهر انك تغير يوم المباراة، وعندك شهر انك تغير التوقيت تاع المباراه، est-ce que 6 ولا 8. اذا احنا كنا قادرين يا نقدموا احتجاج على الموزمبيق وما نلعبوش يوم 19 يوم 20، ولكن افضل حل بما انه احنا اللي نتحكموا فيه كنا قادرين نقدموا المباراة يكون يوم الاربعاء. لا، كنا قادرين ايضا ما نلعبوش يوم الاحد، نطلبوا من الكاف والفيفا لانه ممكن يقبل، ممكن يقبل، ممكن ما يقبلش الموزمبيق. compétition internationale، تصفيات كاس العالم. لا، يقدر ما يقبلش، ولكن كي تبعت بانك ديباسيت 6 ساعات وتلعب يوم الخميس، ولو انه منتخب الموزمبيق سيلعب يوم الخميس مع بوتسوانا. يوم الخميس، ولكن يلعب ممكن انه كان قادر ما يقبلش. لا، ولكن لا، ولكن الحل اللي كان في يدك رضوان. قانون هذا مش ممكن، قانون يقول. قانون عندك تحتج، ولكن قانون تاع الفيفا تحتج على القرار. نكمل لك الفكره، الموزمبيق سيلعب مع بوتسوانا، c'est à côté. بوتسوانا كانه راح لتونس وجا، كيما احنا الجزائر لما نروحوا لتونس، ولكن انت راح تجي من الجزائر للموزمبيق قريب 11 ساعة ونصف، قريب 12 ساعة في الطائره، هذا شيء كثير. لما تلعب بالخميس خلاص الماتش في الليل، ما راحش تسافر في الليل، تسافر غدا صباحا اللي هي الجمعه، تلحق 12 ساعه، لا ديماريت على 8 تاع الصباح تلحق على 8 تاع الليل، في بلاد اخرى، في حراره، في رطوبه، في شيء، في تعب تاع الرحله. عندك يوم السبت تتدرب، يوم الاحد على 2 تاع العشية تلعب. يعني علي بن شيخ، اعتقد بانه رغم jeudi dimanche. Jeudi dimanche. Jeudi dimanche. نعم. يتلعبوا. Dimanche على 2. على 2. صح. كنا قادرين حنا ندومونديو نلعبوا الاثنين ولا ثلاثه. صح، واش قلت لك انا من قبيلة في les clubs؟ قلت لي في. قلت لك يلعبوا الاربعاء. قلت لك يلعبوا les clubs. يلعبوا الاربعاء ويروحوا الخميس. سوا سوا. الحمد لله، الحمد لله، واش عليه. En tous les cas, il y a une chose qui est bien, c'est que les deux matchs راح نتمناو نشوفوا الفريق الوطني تحسن. احنا انا je demande toujours تحسن par rapport الماتش تاع مصر. الماتش تاع مصر c'était un match plein sur le plan physique, engagement des deux équipes هكذايا. Donc ça a été une bonne chose pour les deux équipes. على كل حال، même هما، انا نتمنى دوك مع هادو des équipes quand même ناقصين شوية par rapport l'équipe égyptienne. Oui، ناقصين كثير. اي، واش عليه، donc هنايا ان شاء الله نشوفوا d'autres joueurs et en même temps نشوفوا sur le plan. Est-ce que c'est le moment نزيدو نجربوا d'autres joueurs؟ ما تجربش le groupe لو عندك. واش مازال؟ قلت لي d'autres joueurs. اي bien sûr، ماشي راح يسقي الجدد. في بوعناني شفتو يلعب انت؟ شفتو شويه. شفتو شويه، ها قال شويه شفت. Donc حنا ماذا بينا نشوفوا شوية plus. بزاف، صح. ما مش عارف انا، certains joueurs je dirais، وين ونشوفوا l'équipe هذه elle s'améliore sur la manière de jouer، اللي تكري beaucoup d'occasions de but. ان شاء الله التحسن تاعها نشوفوه. انا ما يهمنيش ال résultat، على بالي يكون positif، ما نقولش score lourd، يكون positif لينا، وماذا بيا تكون كان دعوه positive sur le plan organisation، la création de jeu. علاش قلت لك نشوفوا certains joueurs؟ انا عوار ماذا بيا نشوفوا un peu plus عوار، parce que ما نقعدش دوك انايا عوار ندخلوا بشويه، où il a sa place، هو وقويري، certains joueurs، une ossature اللي تكون، est-ce que كاينين ويدخلوا يلعبوا ensemble باش يبداو et en même temps يوالفوا كيف كيف. Est-ce que c'est des joueurs quand même اللي راهم في les clubs. ولكن بالنسبة للرحله، هل ستكون متعبة عليه 12 ساعة ولا لا؟ Est-ce que ما شفناش بان التوقيت هذا تلعب بالخميس زيد بالحد، c'est un peu très serré؟ واش عليه، ما عندكش le choix، t'as pas le choix وحده. خلاص دوك تفرق. Mais tu as l'avantage يروحوا في الطياره. Vol spécial. Vol spécial. Mais imaginons، انا هنا فكرتني في حاجه، imaginons لو كان رحنا على باري ولا على روم ولا ما كانش عندنا vol spécial، رحنا مع الجمهور عادي، راح توصل يوم الاحد على الساعه، ممكن على الساعة 9 صباحا. كما كنا نديروا احنا، كنا نروحوا مع الغاشي وتروح على روم. معليش، هذه حاجة مليحه. لا لا، ما فهمنيش، au contraire c'est une bonne chose. انا دركا تقول لي l'équipe nationale تاعنا تروح مع الغاشي، نقول لك non، لا، ما بقاش كيما بكري. لا، لازم تروح.